صباح الخير. آخر نص ساعة في نبطشية الكلى الآن. في حاجة عاوز أقولها. في نوعين من الناس، يعني وقت ما يختار الطبيب التخصص بتاعه، ففي تخصصات بتحتاج إن هو يعني ياخد القرار في أسرع وقت، إن هو ياخد الريسك أو ياخد يعني يتحمل المسؤولية اللي هو المترتب عليها، بيجي عنده قلب جامد، فاهمين؟ وأنا اكتشفت إن أنا مش من النوع ده خالص. يعني اكتشفت الموضوع ده خاصة وأنا بمسك النبطشيات. يعني ممكن تلقى حاجات بسيطة كده، مثلا يعني مسكنات أو أدوية ضغط، أو يعني حاجات بسيطة الكل يعرفها وكده وأنا دارسها. بس علشان القسم اللي انا فيه حساس، يعني مثلا قسم كلى او قسم مثلا يعني نقل اعضاء كلى برضو، او ليفر يعني كبد وكده. فالحاجات دي يعني الجرعات والحاجات دي ما بيستخدموش اي علاجات زي بقية الناس. فمهما كان بعيد وزيد، وقبل ما اكتب العلاج وادي الاوردر اراجع نفسي 50 مرة. يعني اسأل السينيور اللي هو الدكتور الأقدم مني، أسأل التخصصات التانية، أدخل على النت، أدخل على شات جي بي تي، أشوف الأوردرات السابقة، يعني أشوف اللي عطول إيه قبل كده. تمام. أحيانا بتيجي إن أنا أقول الممرض الراجل ده إيه وضعه عندكم، أنا جاي لكم نبطشية بس النهاردة ساعتين أنتوا هتتنططوا عليه. شوفوا كان بياخد إيه وادوني، أنا جاي لكم النهاردة بس، يعني مش طبيب زائر يعني. فباختصار شديد عاوز أقول إن في نوعين من الناس. في نوع اللي هو يعني ممكن يكون بيستعجل في قراراته وبياخدها بقلب جامد، واحيانا بيحقق نجاح كبير، واحيانا برضو ممكن غلطة من غلطاته تضيعه خالص في حياته. وفي نوع اللي هو بيتأنى ويعني يفكر كتير. كل واحد ليه مميزات وعيوب. ممكن تكون مميزات اللي هو بياخد قرارات سريعة، ان هو ممكن يعني ينقذ الوقت، ينقذ الموقف في اسرع وقت. يعني لو هو جراح، عشان كده يعني الجراحين بيكونوا من الصنف ده. واحد مثلا وهو بيشرط كده، مثلا جاله نزيف مثلا بتاع، يعرف يتدخل ويتعامل بسرعة، مش يقول زي كده استنى اسأل شات جي بي تي واستنى اجيب السينيور ولا بتاع. يكون المريض فيص. تمام. فلكن في ريسك، يعني النهارده انت بتاكل في العجله زي ما يقولوا علمونا. يعني انا ما بحبش استشهد بالامثله الشعبيه، ولكن في العجله الندامه، وفي التأني السلامه. تمام. يعني ديننا دايما يعني حضنا، لو هنتكلم في الدين، ديننا حضنا دايما على الصبر. واصبر وما صبرك إلا بالله. حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. فاصبر صبرا جميلا، إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا. الصابرون، الواحد لما يصبر على الصيام، ليه كان يعني أجر الصيام عالي وكبير، علشان في صبر. فالصيام لي وأنا أجزي به، الله تعالى يقول ذلك. خدتين لي بالكم؟ فالصبر يعني مهم. احنا ليه رحت للصبر؟ فيعني عاوز اقول لكم، ده اللي هو ممكن يبقى عيب الناس اللي بتستعجل. لكن الناس اللي هي بتتأنى كمان لها عيوب. يعني كل شوية اللي هي التمريض يسألني حاجة، أقول له استنى أبحث وأدور لك وأرجع لك تاني. كل حاجة وحاجات بسيطة زي كده. ممكن يكون الموضوع ده بيحصل في الأول كده، علشان أنا مثلا لسه، عشان أنا مش تخصصي أصلا الباطنة، او علشان انا لسه جديد في اول الروتيشن، في اول شهر ليا في النبطشيات، او حتى كمان ما مسكتش عنبر وكده. بروح نبطشيات بس، يمكن نبطشية الرابعة وكده. ولكن ده حسيته في نفسي، ولكن ده في حياتي بشكل عام يعني. انا حتى يشهدوا لي الاساتذة، سواء كان في الثانوية ولا الاعدادية ولا حتى في الكلية، كنت اخر واحد بطلع من الامتحان. كنت اعيد وازيد في الاجابة.
ولكن أنا كنت بشوف الموضوع ده في نتيجته، يعني كانت تبقى أخطائي أقل من غيري. تمام. فصح يعني كنت بتأنى كتير وباخد وقت، ولكن الأخطاء بتقل. فده ميزته، وعيبه إن الواحد ما بيعرفش ياخد قرارات سريعة وينقذ الوقت، ينقذ الموقف في أقرب وقت. أنا ليه بقول الليلة دي كلها؟ خاصة لأصحابي أو طلبة الطب اللي هيختاروا تخصص معين. كل إنسان ليه مهارات، والنبي عليه السلام بيقول الناس معادن كمعادن الذهب والفضة، ما فيش حد زي التاني أبدا. كل واحد ليه صفات معينة وميزات معينة بتشكله العوامل الوراثية والعوامل يعني الانفيرومنتال، العوامل البيئية اللي هو عايش فيها، الثقافة، العادات، التقاليد، الحياة اللي عاش فيها، حياة كان فيها ضغط ولا حياة كانت كلها نوم وراحة. كل العوامل دي مش ممكن يبقى متوفرة في نفس الشخص، يعني في شخصين، يعني مش ممكن يبقى اتنين شخصين ليهم عاشوا في نفس الظروف دي، يعني لازم يبقى في فرق على الأقل في الجينات. يعني صعب إنك تلاقي حد إلا إذا كان توأم متماثل بقى وعايشين بقى ما بيسيبوش بعض، اللي هو التوأم المتلاصق يعني. خدتين اللي بالكم؟ فيعني أي حد من أصحاب الأطباء هيختار تخصص الشباب اللي هم الانتورن نقول عليه في تركيا هنا، أو أطباء الامتياز، يفكر ويقيم نفسه. هل هو من النوع اللي هو يعني دغري بقى وما يهمهوش وبياخد الريسك، ولا من النوع اللي هو زي كده يقعد كده يسأل ويقعد يدور على المعلومة أكتر من مرة وحاسس بالمسؤولية زيادة عن اللزوم وبيخاف. يعني أنا أقول لكم بصراحة بيخاف. أنا بخاف من ربنا أكتر من القانون. كمان القانون في تركيا هنا ما بيرحمش. أقل خطأ ممكن الواحد يعني حياته المهنية كلها تروح. فيعني لو انت شوف انت ايه الميزات اللي عندك، ايه صفاتك اللي تناسب تخصصك. قد لا يكون الموضوع ده لا ينطبق على تخصص الطب بس، يعني ممكن تخصصات تاني. يعني ممكن يكون زي ايه، ممكن مثلا هندسة، مش عارف، هندسة الميكانيكا ولا هندسة الإلكتريك الكهرباء. يعني ممكن يكون هندسة الكهرباء دي من ما عارفش إذا كان فيها خطورة ولا لا، أو بس فيها الغلطة فيها بموتي. ولا هندسة إنشاءات توقع على راس طوبة. تمام. كلها تخصصات فوق راسي. تخصصات يعني في تخصصات خطرة فعلا، مش أي حد يشتغلها. تخصصات البناء، الناس اللي هي بتركب العمال ويدهنوا من برا. خدتين لي بالكم؟ مش عاوز أطول عليكم. صباح الخير يا مصر. باي باي.